مرحبا شباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا شباب؟ معكم عمار. اللي بيقول يا ابو لايت شوف متحمس منزل من الحين مقطع ايش صاير؟ اعذروني يا جماعة الخير، والله اعذروني، لا تلوموني. لأول مرة اشوف دياز يدخل بتشكيلة مرة جنونية، داخل بكل اسلحته في مباراة فلامينغو، حتى كاريو مدخله رغم اصابته، رغم الوضع اللي عليه. انا جدا مصدوم. اللي يقول يا ابو لايت ايش فيك؟ اصبر طيب اصبر، قول ذا الكلام في المقطع. ما تحملت. الحين يا جماعه الخير ودي اوريكم الساعه، الحين الساعه 7:33 دقيقه بالضبط المغرب، طبعا بتوقيت السعوديه، وباقي على المباراه تقريبا حول 3 ساعات او 2.5 ساعات. فيا جماعه الخير انا جدا متحمس. طبعا اللي يقول لي يا ابو لايت وش التشكيله اللي داخل فيها دياز؟ طلعتكم بالشاشه على وجهي. بالهجوم ايجالو، يسار سالم، يمين ماريجا، في الوسط كاريو، فيسو، كويلار، والدفاع ما يحتاج خليفه بدل ناصر، الحمد لله فكنا منه. انا اتوقع لو لعب الحمدان مكان ناصر يكون ارحم. اي احد ارحم من ناصر. قلوب الدفاع جاي نقول بليهي، ويمين كالعاده يا سعاده سعود عبد الحميد. فالتشكيله جدا جنونيه. انا يا عيال متحمس مره، فمو ودي اطول بالمقطع هذا، مو ودي اطول، مو ودي اتفلسف اكثر. اتمنى نستمتع في المباراه، اتمنى اني ارجع لذا المقطع او ارجع لذا المقطع بعد نهايه المباراه واقول الحمد لله فزنا يا جماعه الخير. فبس كما عمر اشوفكم على الف خير، اشوفكم في وقت المباراه او برده الفعل ان شاء الله راح انزلها اليوم لكم. اذا حسيت ان الوقت مناسب انتم اكتبوا لي برضه في التعليقات تبون رده الفعل تنزل اليوم او بكره، خذ شعوركم افضل ولا يا جماعه الخير، عشان انا اليوم ممكن يكون الوقت متاخر لكن راح انزلها اذا سواء الهلال خسر او. وبس يا جماعه الخير، كذا وصلت الفيديو هذا. نلقاكم ان شاء الله في رده الفعل اللي هي في الحلقه اللي بعد هذه باذن الله. نشوفكم على خير، فلا تنسون من لايك في هذه الحلقه والحلقه الجايه بعد يا جماعه الخير. وبس السلام عليكم.